الزول الأول عندما ثلام كان مثلام وديني الصحة الفضار ونويد زمان bon appétit إويدي السن أدي فكر بير هنا إلى عما ربي مرة السجنيا بغاو نخمم un live فرمطان مامطو داغن في la moralité de l'histoire نرمطان وقبل الكشمة في رمطان كينيا ودينا كان merci beaucoup وذي دينا bon rétablissement وذي ديستقسان فليا اكن مثلا عند مثلا je vous remercie beaucoup. Donc c'est pas quelque chose de très grave, juste c'est quelque chose de très léger. D'ailleurs, donc le bilan était positif. Donc il y a quelques dysfonctionnements par la suite. Et donc avant أن commencer الهضرة في رمضان بغيت نهضر شطوح في la croyance قيدنا زيك صح في. Donc la croyance زيك تيحرزتين تسمى les soins العباد اما يعيون الحاجة يهلكنا quelque chose comme ça اسخدم تحرزت تحرزتني شغل ما كان c'est une protection. Donc تلاقي تمغار تروح تزور الطبيب يفكيز l'ordonnance الطبيب نيك قرويس تروح على ال pharmacien تسيرفي l'ordonnance ني تسوق الدواء غتحلو تمغارتني ذا شوي تخدم ميرسي يا كريم تمغارتني ذا شوي تخدم تروح ترفد l'ordonnance ني تبليت هكاكي تيريت داخل محرمتيس يومين ثلاثة تحلا ثغر الطبيب بنيت نيسك يعفو ربي غميت نيس ولا تحرز سنيت في كذا كنا حق ربار تسود. Donc l'ordonnance تغال تحرزت. Donc après l'évolution des choses ils font que الساكينيا نتروح على الطبيب parce que نهرك mais الا يون نهرك اني يون ما يزمر هذي يروح على الطبيب هذي يتواصوانيا وكيني قارناس الهرك الفهامة العابد موري فيه مارا ولاش طبيب على تيدي قاعدا اكيد نا ولو نفهم راه donc تفض تهدر ديزس حشر فقعة ثلاث فقعات et tout ça الدنوغل الله دورا كينيا par la suite. Donc شي بغي غادي نيغ الزول مقران تنميرتي كان مقران الجار. Donc رمطان ذا شو l'origine نرمطان l'origine نرمطان اتواليم بلي الدونيث تخلف اك اينين السن دوينين نهار دوينين غتفكان les anciens. رمطان زيك يتواخدمد اكن العبد اكسعان يست bien tout le long de l'année اذي زر ذا شي كتعيش العبد وكستنا لكن ذي يروو كيسقارن toute l'année. Donc العبد ريتشن حاشا un repas par jour parce que يسعى مسكين. Donc ونا اكس كني اذ يزوم اذ يقيم الشطر الصباح على مدى العشاء باش هذه زر داك تعيش ون نسعى كني. Un certain moment ça marchait très bien يوغال avec le temps رمطاناكي يقد المضرة ثم قرانت ذيك la société نا تقد المضرة ثم قرانت vous ne pouvez pas imaginer. زيكنيا ونون سعارة مسكين اذي تشتري قيمت كل شي فوك العشانية peut-être يربانا غير ربارا ميز كاني ديال تشدعان تير قيمت ثورة يحضر درمطان اني ذا الغشي مرة ستن deux fois trois fois plus que enfin ماشي ستن تاغند deux fois trois fois plus شغل ما كان زيكنا ديال رمضان قارن الشهر المغفرة ناضي شي بينا ثورة يقرر رمضان يغار الشهر نشطر ادي حضر رمضان البطاطا ثوري طوماطيش ثوري تملالي نريد. Donc زيكني داكي كان دي ثمورت ثقضات ثاكيني ار فرنسا تقضات دار ذاكي ونتفكر juste un exemple simple روحا ما كنت روح باربس والله مش فيها كنت كاك ديني تروح غارتين parce que ترخص السلعة دينا تروح دينا نخدم شوية les économies. Donc تنميرت oui oui donc يقول در وقت ثاني ذا الزيك تكارطونت نتملارين 30 تمارين تخدم deux 10 deux 20 deux 0 20 deux 30 deux 50 ما غرايث تخدم 2 euros 80 إبا تكارطونت ملارين تقوض 5 اورو 5 اورو 50 باش تسواليم يعني وقتها ضرمطان. طوماطيش السيخ فوق ريوي ولدي، السيخ فوق ريوي ساعة غير ونسكيد وساعة غير وندرنو السيخ فوق ريوي أرقت حانوت يترخص ولما ذوك marché. أم marché غير تروحون parce que marché Barbès le marché Belleville حسوب c'est les moins chers مرة ذاكيني de la région parisienne. طوماطيش يخدم أرما 4 euros، 2 euros أرما 4 euros. Donc طوماطيش 2 euros والله ما زمرت تشط تركع يا نزيد 2 euros. السيخ فوق ريو ارواجا ارتناغن في طوماطيش 3 euros. حق ربي يحق ربي ولادي غتفرق القاوة تدر فيها تركع تسناغن فلاش راه تسوي انتي درانا يا ربي امك نهضر غير في les commerçants إقلان دي ثمورتنا، هضر en général امك commerçant ور يستغل يارا السلعاس. Donc ثاقيني كاد la demande، l'offre et la demande، ça veut dire العباد ما ذاك لمغن في الحاجة تيداغن commerçant ني اسيني puisque طاس دي تروحون تياوين اش هذا سارنو غاني كيري السومة. Donc الساقين رغش مرة تعقيضن اوثيث الشطار غريث الدونيث مياد دي حضر ولاد رمطان روح تفهمض دي شقلن وقروي الغشي فهم غير كي شنو قروي الغشي. تشكرت يفكي ثوريا، تشكرت نسميت توريا، تيملارين وريند، البطاطا توريا، يفرفر يوريا، ولش ذا شو قولي راه إنثيد ذا شوت وثاك أتفهمه انسي ديك ال phénomène اكي وزميغ تفهمه. Et pourtant ني عاودني كي شي dans la recherche، mais ال phénomène قلت فهم راه اسميس قرا غدي ثمورت قراس الله عرب تزومن ادي حضر الفضور بعنا تشن quelque chose كوين يرهان. إيه فرنسا هو فرنسا toute l'année نست يرهان. انت يد امك ثوري طوماطيش، امك ثوري البطاطا، امك ثوري زروديا. زروديا تخدم 1 euro غير كيلو، ثورا تقول 1 euro 50 الكيلو. البطاطا تخدم 1 euro غير كيلو، ثورا تخدم 1 euro 50 الكيلو. انت يد هذاكيا وين تعيشن داكي دي فرنسا، heureusement يفكي غدا ربي ايروميا اثني حمد ربي واثني شكر ارومي jamais يسريس السلعة. Mais اعرف كي ما عزيز نعرف قبيل peu importe ذا شوثن ادي حضر ما عزيز ادي حضر رمطان والزمير تقضوض nulle part. Et ben le seul mois، le seul الشهر اجي نروح نقطو دار روميين le mois de رمضان، الشهر ان رمضان. Est-ce que ma question ثورة، ma question، est-ce que c'est une question de mentalité؟ Est-ce que c'est une question de coutume؟ Est-ce que c'est une question de tradition؟ ذا شوت دي حضر رمضان كلشي يوريا. Et pourtant رمضان ذا شوت رمضان c'est un régime alimentaire. العباد خدم لنا régime toute l'année. هادي سو par exemple هادي سو القهوه الصباح نا quelque chose comme ça ولي سترير مدري عشانية les préserver تاع la santé ينس، l'estomac ينس. Donc le régime نخدميه toute l'année. رمضان c'est un régime aussi. الشوار مش كاد يحضر رمضان، donc السلعة تتغري الغاشي، c'est la demande. الغاشي غلين مرة في الماكل الشغل ما كنين هذا مثل كشطر. Donc ودينا يوث الحاجة كان ثورة الساقي رمضان سولي ناس السومة الغاشي تعقيضا. Et pourtant c'est voulu، et pourtant c'est voulu. اما ذا commerçant يسي ساغرين، اما ذا العاب ديك تزرف الطوماطيش تيقار كانت تجي 4 اورو، كيف كيف 2 سنين. Donc العباد يكسعدان ركيرازي وذيك خمم la guerre زران دي شو الحيف، زران دي شو القلة الماكلة، زران دي شو القلة كلش. قارنس يا ربي اور ادوار la guerre. الوقت ني غير ثورة نكوني نتقليف une guerre، نتقليف la guerre économique. الشغل ما كني نزمر يمنا l'Europe يظل تفاض ثبرت l'Amérique دزدا اش تكتب من داخل لا هذا قلت لا ما vraiment تدغرا نانك. Est-ce qu'il y a une possibilité à héberger، ça veut dire تفهم بعض les Ukrainiens قخام نون gratuitement؟ C'est possible. نعطيك تاع la guerre، la Russie خدمت une guerre سرسرح. في l'Ukraine, mais خدمن une autre guerre économique et le monde entier. فهمي الساقينيا, c'est des millions de réfugiés إدي تروحون على فرنسا, يتروحون على l'Europe. الساقينيا c'est très difficile باش دفن اندرث نقارن. خدمن un traité إروميين ستنيان, un traité européen, mais en cas de guerre اثنطفن en charge financièrement يصورديين واسنفكان les hébergements. Donc غير مني ما نسن كيف تحصلت واحد نسن وغير تريو finalement pas ندارت نقارن. Peut-être cette cherté par rapport à l'offre et la demande vue sur trop de demandes pendant le mois de Ramadan. Danny Bell, c'est tout à fait ça, c'est l'offre et la demande. Dès le début. C'est ce mais الشعب طرف أذتشن أكثر ا commerçant ني أذي اسيرنو السلعة سيرنو السماء السلعة الغاشي obligé د alors que نزرا pertinemment, نزرا باللي par exemple بغي غادا كاين حاجه ياكينيا غرايث وتتسعغرا طوماطيش راني يا ربي طوماطيش كان قرعاون ربي يحقر بر 3 euros الغاشي غير تناغن فلاس إيهوه أقرين خدمغ تاكوزيت, خدمغ الشربة, خدمغ اللوبيان, خدمغ وانتكل تعدان, خدمغ المرقة العصر, المرقة اللوبيان, خدمغ داغروم, خدمغ كلش. طوماطيش يزمر supprimer غني كيني كيف مرميطيو خدم غدا كينيا خدم غدا شربة اللوبيان وسارنو غير طوماطيش إما رني غاس طوماطيش عليه تنقص قلقو ما كس غاسنا غير غاس ça sert à rien. فهميد ازولالين. Donc إيومي رعني يا ربي. Donc أو تفكر juste le mot de باش هادي داك الريش مرة, ce qui veut dire رمضان يتوخلقد باش نزر أمشي تعيش ومغبون وزغوالي. السجني يقول رمضان ذا نكوني قنغان أزغواليني parce que ذا نكوني كسولين السومة parce que وارد يغن البطاطا ما إلا زيك تخدم 10,000 تقول 20,000 وتدير تدير ويلك ساعات. Donc سعيغ نكا تيداغ ويتوقع المعنى mais وينو كسعينا راك المسكين ولي زمير تيديا. Donc يتشا ثيغريث وقبل رمضان يقول رمضان يتشا ثيغريث على مرتين. Donc ماذا قال رمضان يتوخذ مد اكن الغشي اذوالين دي شيك تعيش وزغوالي. الساقيني يقول رمضان نغان ازغواليني ذي ثمورت jamais ولا يموت يوم كشطر مية تكمل هكا. ادي حضر الوقت ثاني درع عشات تما كشطر ادي حضر رمضان الغشات تما كشطر. C'est un problème. Donc où est la solution؟ La solution الساقين زمر دنيني ودر حاجه soit نسنقر ان نقر نكوني يدور حنس la mentalité انا غنكسر رمضان حاشا ماذا سمر دير الحق اسمر نعاود العقليه ونستغل راه السلعه امثال نخدم. Malheureusement, la gâchis intelligent gâchis انتغاثن العقل يتفغيثن العقل surtout رمضان. Tout à fait, je suis d'accord avec toi où le consommateur a sa part de responsabilité. Après, c'est un problème culturel surtout. Oui, Dani, c'est un problème culturel. C'est pour ça que est-ce que لقانا نقار نكوني la génération يجينا اكنا دوغار une nouvelle génération إورانيني رمضان c'est un régime et donc رمضان إلا قد تخدم des économies وستمرطس وتصرف مرطس يصور دين الصرف مراكني تروح مدى غامس يسن autre chose تبنو مخام تsoigner et tout ça. الساقيني il n'y a aucune liberté ولاش. Ici, Tizi ville aujourd'hui, 150 dinars pommes de terre. Tu vois, 15,000 البطاطا عندها تروح ما ولادي الحنين. D'un côté تسافر غاشي قارن اغريت الدونيت احق ربا ولادي احق ربي ما الدونيت يقغرين احق ربا ذ نكوني اكت provoquين الرغرا ون الدونيت ذ نكوني تيس provoquين ونزمير راه ساكيني انا اش سواي نسعى حكاو انت كنت داني ذا قول دار فرنسا وسعي غير سورديين اندري عرض المدينة دينا يغنسول القهوة زريغ مساكي عرضني دسكتني دعرضا كومو سعي غير قراسنا واحد لا سويغ دوا وقال درنو autre chose تفير juste parce que j'ai سعي غير وزمير غير نخلص سعي 1 euro جيبي وذ عيشة 1 euro نيو وزمير غير 1 euro هذا عاد عيشة 2 euros 3 euros فهميت. Donc الساكيني l'offre et la demande. وينيك بغانا ديالي اغدي يهضر شي طوح ديالي y a aucun problème. ذا شو الا قد تعدي واحد الساعة ساعة ساعة ونص الا كنحبس live كي parce que هيا شي طوح هاتا. Donc وينيك بغانا ديالي يريد دا شو y a pas de jugement. ونكتش مرة ديال la politique نهضر juste la politique sociale. La politique sociale كون اذنكي donc تساكيني إذ إيوقع la politique sociale أديالي يون أغدي فك des solutions أم كراس نخدم أم كرا نخدم إرغية كيني إثغري تكدونيث أني أزغواري غساكيني إذا نكون راه ينغن ماشي تشطرات نغن إذا سكيد وين يسعان سكيد وين يسعان أرا ينغن ونوك سعين راه أو نتفكا un exemple أني ذا نكوني on est prisonnier de notre culture, prisonnier de notre mentalité. اني ذا ساكي إمعلمن سنغي معلمن دي تدرتي ون كاينير دي la commune نانكيا انا ذا تفانا راه مساكيت القهوية تفانا راه شغل اتفغن 20 مدنات ندي حسن قبريت انك تقلب على الخدمة انك حوايج غير صوار ديا اثان مي وري خدمة راه اثان غوري وري خدمة راه اثان يلي وخدمه راه et cetera. Après معلم malgré ساني ذري من زميرنا راه ما بتسنفع سيدري من سن دي تدرت ندي تعيشن. C'est très grave وليدي, c'est très très grave. Est-ce que نكمل نكساكينيا. Je ne viens pas en donneur de leçons. Comme les billets d'Algérie, ils achètent même cher. Et qui tout mened, voilà. Et même les billets, par exemple, 1000 euros, et voilà, c'est ça. En fait, nous connaissons et la crise économique وحدنا. ولا ولادي والله والله ولادي شحال قلت صافي قريب في 3 سنين يقول روح عارف تموت 3 ans اولادي شو parce que j'ai pas envie نروح خاقا في ثمورتي خاقا في العباد يسنا خاقا في خوالي خاقا في كلش mais j'ai pas envie نروح parce que y a des priorités. نكوني ونسينا les priorités نغ دي دونيت نكونو نزرا ذا شي la priorité نغ دي دونيت الساقي اتفضل العبد هذه تشرو في الحاجة mais كون la vérité انت دي provoquer الحاجة ني فيك تشرو هاكني او درنا يوث داني قلنا très importante هو كير عنين ولا عنين ترفغا وانت plusieurs fois mais راه الساقي ما يخدميش mais c'est pour votre bien ماشي c'est ماشي نكونيا c'est pour votre bien ويدي تعيشن دي ثمور ني غاون درايف هذيك تمثل خدمت les statistiques اشو غادي تمثل est-ce que تمثل درهجك est-ce que تمثل غنتنمدن est-ce que تمثل parce que خنقني ما نسن est-ce que تمثل y a quelque chose باش نزر ان سيديكا الموثاكي parce que كتمورث ان كاين يتبع la page après حبسها تبع غير parce que chaque jour يلا الموثا chaque jour chaque jour اهدر راني نون راني نخدم ثاعد راني نخدم ثاعد les statistiques ولاش قضاء دا un autre phénomène اني ذا malheureusement c'est que الساقينية شطح كانت تفض un appel رعني تقشيش تاقي تروح عاون ثا غتنقلبث بارطاجيت باش تنقلبث الساد يوث ازكا تصيد وايض تصيد وايض تصيد وايض تصيد. اللي هو ال problème c'est que ذاكيني دي فرنسا par exemple ناغ دي l'Europe هذي يروح يون تقليبنا شو غير يروح امشي يروح ذا شو les problèmes ساعة نا امشي ام comment ça s'est passé باش يروح يلعب ذاكيا نروح نسقسين يون سين 3 4 10 20 ارما وفند l'origine اللي حيب هذيك تروحون ومن بعد اتخمن une compagnie بلي رغاشي مرة اتحذرني منسن باش تروحون لكني نكوني ذي ثمورث وين ورا تروح يليس par exemple اني ذا مش كي تروح باش تيف هذه الساعة مرة مدن يعني ونعاودي باش تسفى اسمرا تيف jamais ديني اشو غري تروح. Donc ماذا قلو الدينار اشو غري تروح ça veut dire الساقي ديالي سكوينا يروحن est-ce que تروح يلي سكيونا النظام est-ce que تروح يلي سكويض وايضا تروح يلي سكويض. Voilà, c'est une très bonne question, je suis aussi curieuse. Et bien sûr, oui. Et donc, ننادى الساقي les statistiques وين تبغى ما تشري ما تبغى ما تربح دي الدنيا يا قد تخمم des statistiques, c'est très important اولادي, c'est pour votre bien. اذا وين تقراني كي الساقيني ثقشيش ما تروح يخدعيت ومداكلي ساسيني يا كان يا نروح نحوسك كي اتياوي اديني يون par exemple, voilà تواخذ ما ديني سنغ يوث تواخذ اكاكينيا تواخذ ودي قرار ديال ناغ العباد زمرات اسيني غير بعض par exemple كسنا كرا سيني هضرد امشي ثلايليم يتقرر ديالي ينس ديال تقشيش النظام. يون mais c'est très important. الساقني شغل تروحون تقشيشين او دينا شغل تروحون الساقني تروحون parce que tout simplement إما ولان نتيكل تعدن le mot tabou. Tabou, c'est un tabou. Donc الساقينيا ماذا قال الرشيد ثمورث لان les sujets قرد هضرت في اللسن ال problème مده ديال ضرا في ال sujet العباد غلين سز داخل ما عاش يعلم يون بلي ثيا غرين العباد سز داخل. Autant que نهضر في les tabous, autant que les tabous تيمغورن. Donc نناد الساقينيا ماذا قال par exemple تقشيش تروح ادي كرباباس soi-disant الناس غاشي مرة أثن تروح يلي عاونت هي غتفا. Je ne juge personne, je وسني غير دوي هنا دواكي هضرات كان en général هكاكي. Donc الساقينيا ماذا قال فرانتيا تروح تقشيش تروح الدينين هاتاني قدراني قدران الغشيني ما نسرن باللي تقشيشتني هاتانا مكي تروح إما ولانا تحذر منسن تقشيشين تحذر انت منسنت أي ثمث تحذري ما نسن الجيران تحذرني ما نسن et ainsi de suite. C'est comme ça qu'on évolue dans une société. ماشي كان voilà اتشيري ذوكريا باش نحد نفتح شيشتينا تروح ومن بعدين فاتت كان نسسم انا رجل la prochaine راه يروحن سجد ليني الحمد لله ربي تشوار انت تسلمات وموت نتارا mais ازكا مثنت او درنا يوث الحاجه او درنا يوث يمكن السنه يون يخدم dans un endroit بلا ما نقدر يخدم إن طريق إن التعلمض إن أطاس الحوايج نكون نسوفو غارس الهضور إن داني ذا لانت تقشيشين par exemple شو نتفكر juste un exemple فهمتي. J'espère que le message قد يوض إن د الكوزمي غير تيديني إن د ميكتشيني ما يلزم مرضى تيديني ضيني تيد سكرك ان شاء الله إن كتيد سريغ ديال ال live وذا وين يحكو parce que خدمت dans un domaine اني ذا تيقشيشنا كي مرة كتروحونا كي يتسكرنا كي كي et cetera لان تيدي تشغل ريخا من سن لان تيدي كود نتسوغل راه نتسوغل راه ماشي تسوغل انت parce que روح انت ندنا تسوغل انت parce que موثنت تفهمي. Est-ce que ساكينيا الا العبد راه يعمدني اللي سصرح وتنغن مدن وانت عمي ذرا mais tant que نخدم على les statistiques نلحق مدن الساكينيا ثموث يلي سكوهين الساقا دوضر يلي الساقا دوضر يلي سكوهين هذا ويتكي ساقا ابار نقار حق ربي ما عجبها حق ربي ما علمها parce que l'information تسعد راه l'information تسكن راه دوكا وديني لا يتقشيشت تحمل يون يبغى تدي طرو باباس إني يسوينا الشمي إني يسوينا الشمي تاع إني مافيا وكاتي tout ça دارنو غير les mafias خاميو نتا دي la société نا plus استقارض يون أرا plus ونت يتنسيستي تلت راشي مشطح تلت مامي مقرن أستينا par exemple توشي ذاكيا هذه الدورة تدور كي ما كذي توشي هذه توشي direct فهميت. Ça veut dire خدمن la psychologie inversée ما سنا غازي توشي في منك jamais دي توشي mais ما سيرش توشي راه تينا توشي. Donc إنك ثنيك تقيش ثنيا ثنيا سي بس voilà يعجب يوين ثا باش نيا سقسيت في لاسيوفات ذا مافيا ثنيش jamais تعوض jamais تعوض يحبس زي القرايه ما يحبس كوخا باش شو تزرر وينا اشك خدم وينا خدم لنا rendez-vous يسوف غيتسد كوخام يقويت عند شي يقوي الزينة أربعة يرقزن ارمي فوك عند شي خدمن وثنت سلكيتور في القناسود ميس دار نيس et cetera شي يعني ستيدي باباس ساعتها جمعي كتشيني تفهميد est-ce que باباس il a bien agi باش تدي حبس القرايه est-ce que الى يهضر باش تفهم يليس بلي ثيا ماشي ذا بغوك بغارة باش يليس تعيون منا mais ماشي ذا العبد رياق يون فهميد اسمني يون التنكيس ما زاش يدين وقوك يعني ولا يقار أذ يسوسم يون في الحقيس ويا القار لا ما زاش يدي نبي راينك ما يكتب. Donc voilà donc الساكينيا نزمر الدنيا بلي العبد اسيني مسكين تقشني تروح ويسنا ماك سمارة تسافر الحمد لله ربي ثغرد الحمد لله ربي mais مش كدو غير تقارن يا ربي الحمد لله ربي كان ماشي دراويو mais l'information متعدية راه هاد الحق وراو نوال هاد الحق فهميد الزوجة اسيا. Bien sûr, c'est un sujet très intéressant parce que ازيكني إما نطلع يون يتناع jamais نحث المنع. نوثنا عاد نستعملو تنزرارا اسمر تحضر نكوني امكان نلقى احقا برا شي مرة طالين ما يغردي مانيس نتسا سميك زروية تصنع ونقار ريمانيس اسمي نسيك سووثن يتشتكي يقرر غشي تنزام ديانا ريمانسن. Ça fait partie de ça، فهمتيت؟ Ça fait partie de ça. ذواكي إذ le vrai problème de la société. Donc الساقي يروح وقشيش ناخذ تروح تقشيش يلقى تخدم des statistiques. الساقيني ماشي دري عباديك فهمني خصن، ماشي دري عباديك غران يخصن ميا وانت دينا يوثر حاجة كان حستيد عطاس يون دنيا وساني عدوني تحسيس مرة نقدر دينا السكوسة يجي ونتقرا اللي كاتاكارد ونتر المضرة ويتحسيس مرة الساقا وندينيا أكني يتنزه ما كني قدريا مدن روحن الضوضاء غروان، ne vous inquiétez pas، parce que خدمة dans un commentaire article تاع dans une publication de Facebook قراوند l'européanisation la mondialisation راك définie كرا العباد. Je les remercie beaucoup. La mondialisation du côté sexuel، parce que الساقينيا تيري يقوثن مرة الدريانا هضر عاود شحال صافي سكوساكي ونتقرا اركاز وكحوذر نرا راويس اركاز وكحوذر نرا ثمطوثيس الراويس مكان دفعنا عليه دفعنا كو بريد فهمي. Évidemment, ça pose un gros problème. Ce phénomène, en plus, la plupart des disparitions des filles qui ont l'âge entre 16 ans et 20 ans. Tout à fait à Danibel, voilà. Ce sont des jeunes filles qui sont entre 16 et 20 ans. C'est l'âge, les 16 et 20 ans, l'âge de l'adolescence. L'âge de l'adolescence, c'est la rébellion les jeunes. La rébellion, ça veut dire donc plus l'adolescence plus استقرض الدريجيك واستعمار الدار وكا وستخدم دارك وتتفع دارا إمير أرا تشفغن تخدم كوين أي ناس تاني مرة تخدم ذن ثناث خدمن. Donc comme c'est l'adolescence مرة طالعين ويا خدم لين يعجب سي خاطر ولا كان روح خدم غيني يعجبن. C'est pour ça نتفاك ساكي سكون تروحوا راه باش نهضر في la moralité وندينا بلي وثار ما الدريين ولا quelque chose comme ça. Au contraire، كل يوم يربى تكنيك زمر وكنت جوجي غير كل يوم كان يزرع عند يقض ال niveau ينس كنا يربي الدريس مي كهضراون فيوتر حاجه كان الى قد تخدم sous forme d'une commission، même les comités des parents، les comités de village، etc. Même les c'est des gens qui sont intellectuels، فاهمين زران تخدم des réunions اذا تهضر مي الدريان حذرت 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 اني ذنك زرا يتقشيش ثاني ذا كوينت يون ال jeune، ils l'ont séquestré، ça veut dire حبست سكيوت تخمت وانا يغرا مدوكاليس 5 يدسن pendant une semaine مسكينت نتسات كادنا استقباليت تزرم دي شي بغي غادينيا. Et donc كيتقشيشني ثورا يعني يا ربي يقروح نكن مسكين تحمل اقشيشني يقوياز 5 قمدوكاليس خدمن اين بغان ديس. Ça c'est un problème. Est-ce que c'est un manque de communication؟ Est-ce que c'est un manque d'éducation؟ Donc ذا يقرا تعلم مخونويا امك ارن خدمت باللي الدريان وصرحو نرى الطريق même دولون دولغن ما ربي انا بلا راهي كتبيت فرنسيس حق ربي زعما تعدي la journée وفهم دولونغ دولغانتنا في مزراك تبع معليش سمحت لي. Donc نيغاوند c'est très très important ولادي l'information اتسيركولي كثو دارنا، c'est très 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 important. الساكيني ادي حضر الوقت انيثا يون الساكا تسرمي يتسرو parce que تروح اسيلي سنا يروح اسميس ازكا تسرم وايض ديهين après كان يون يكشم ال stress اكون يكشم شي طوح la paranoïa سيك وين ترول سيليس وين كوينا سيليس وين تروح سيليس صافي دير كتعوض لي اخا هادي روح شي حبس كوخام اكنيو وتتفغر داخل كوخام تلا fermé في يمانيه ما يبغى تنطو تتفغ تفغ ما يبغى ورقازة ديفا ديفا يخدم ديون une vidéo عند يقار تقشيشت ما تبغى تشرح لي تيك توك qu'est-ce que ça peut vous faire شغل ولا العاجة. Mais est-ce que يزرى les conséquences؟ Est-ce que يزرى les conséquences اني ذرا يسيوض l'acte ني يخدم كان تفهم. الساقيني la vidéo elle a été partagée par des milliers de Kabyles. Famille, c'est des milliers de Kabyles qui partagent la vidéo. Donc, les milliers de Kabyles qui partagent la vidéo, est-ce que بغان الفايدة الدريانسن؟ Est-ce que بغان الفايدة الدريانسن؟ وليتني غاوند ماشي تسكلت ماشي مرتين وندني باللي اتدور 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 ادوغل ارمد غورون تقول ما قراكني زي زي غصافيق لا غربال اغربال يدور كان يتشا صرفيق يدور كان يتشا صرفيق ce qui veut dire نكون اذا غن اردني تسدو قراون نكشم dans la mondialisation sexuelle. تميد j'ai dit même l'État ne suit pas les affaires. نبيل ريان إن يون j'ai dit même pas l'État ne suit pas les affaires. إوا ما رتبع l'État باش تتبع l'affaire قراوي. Je suis le premier concerné. ذراوي أنا كاري شوجن يدسن. فهميت؟ Je suis le premier concerné. Je ne vais pas demander à l'État de s'occuper de mes enfants. C'est à moi de m'occuper de mes enfants. فهميت؟ C'est ça le but de la société. السجيني ونحوج même pas un État باش أخ تعاون نعاون déjà إيماننا سيماننا. Les filles donnent trop de confiance, à la fin tombent dans des pièges. Voilà. C'est parce que il y a toujours un problème derrière un مرة. Il y a dans un groupe سرني كان كان تحسيس غاسن كي هدر طلي غاد شي تقصير عند شي les sujets تساوين à travers les sujets تساوين remarquer بلي العباد يكحنين مساكيت ils sont en manque d'affection, ils sont en manque de considération. لان كرا جالسن حكون سنيا نسن mais لان كرا تابعا يتقارن ومن بعد ils font en sorte ام كرا manipuler la situation باش تجبان العباد غير غرسن. C'est ça le problème. الساقي il n'y a plus de communication dans une famille. الساقيني تافض اركازو يهدر تمطوثيس تمطوث تهدر هذا وركازيس الساقي تافض الدريا وهدر هذه مولانا سني مولانا هدر هذا الدريا سن. Pire encore, تافض اركاز تافض يروح مسكين يخدم 24 sur 24 ور يزرر même pas شي قدرون دخل خميس. Ça, c'est un problème dernier. Et donc il n'y a plus de communication. Maintenant, c'est la solution de l'autruche se cache la tête. ثنمرت فيرموس تلمير. Voilà, c'est la politique de l'autruche qui se casse la tête. Tout à fait. تلقيني la disparition يا تقشيشين إلا حضر ستيني مثورة بلي c'est quelque chose كان يقلنا ساكيني إلا ça fait des années, sauf que زيكني ورش فيسبوك اني تدغر الغشي يعني نقول ما تويني تيوالنا هذا غاديني عند ثرا الساقي non الساقي لا فيسبوك نعلم ماذا قال يا ربي ثورة يفكي la technologie اكني انا مسفهمت إلا نستخدمت بلي فيسبوك كاين les réseaux sociaux باش انا معاونت باش نديفلوبيت باش les pièges مره يفيد عدد les communautés européennes نكوني إلا نكوني أد نحفظ ديكسن أكني الداريانا وختمنا dans des pièges أميكيني يا رب تولد يون يا رب الرويس يا رب يلي سرحيف سدرع سر خدمة سرع ثاب تدي ربي غير ما دس 29 سنة اللي خدمة كا يروح هادشي يون هادشي c'est psychologiquement déjà ça ne va pas. فهميت؟ Après عرفتني غاسي يقار عند مرقة et pourtant بدا دار ورسن et pourtant اللي غيتسن mais ثقششني تروح اولتي نعاود مازال ودي نعاود غير ونيك بغانا ديالي يجد نيك بغانا دي يهضر يهضرت parce que وكيني c'est un sujet qui est vraiment très très important. الساقيني الحمد لله ربي نقول الوقت ثاني ذا مولان ils sont très peu وديك تفارسيين يسيتسن هذا روح انت تزوجنت مرة وديك فارسين داريان سن روح نزوجن est-ce qu'ils sont heureux؟ Non. اما دركاز اما تسامطوف يقول l'évolution de la société نناد OK ونتفرسي على ثمطوث باش تزوج الساقيني ثمطوث ناركز نفنيك تختار ثمطوث تختار اركز اركز يختار ثمطوث mais les mariages, ça ne suit pas. Tant que لان بوي جالسن tant que c'est pas grave يا ودرنا وثر حاجة حضرت تشوم يوثر حاجة قلنا très très importante روح ثاني ال live. يخدم sur YouTube اني ذا هضر عاود اسميت كشمت الخالات تبرانيين ارث القبايل عند خدمت ديك les bars اكو ذا شي دي ضران يضرد سكير قسن الجن الخالة الجن درياسن تروحون شطحن دي les bars تروحون ترشقني الصورديان et cetera. Donc الصوردين كي قرنك وين زيك اين دي غروزال يتشاتيا هادي يخدم 600,000 الصباح هادي يروح اثني الصرف في الخالات alors كراويس يسعى même pas دي شارتشن إني دي ثمطوثني شهاد تخدم باش تربى الراويس إنثيد الدريانية أم كاريرين أم نوثني أم مية. C'est comme ça que ça commence une débauche. C'est comme ça كي تفغ تقشيشيني وبريد نغ مدني تفغني وبريد. C'est parce que إلا لي خصاص ندنو غير رضا أرما شرحني sans pour autant juger, c'est que الساكينية تقشيشت le seul moyen إثوفا باش ديري سوردي توفا تيك توك توفا la société حمل نشرح شطح عطاسي كدون فلاس تربح شي تاع سوردي donc تخدم فلاس. Sauf que la société nord, ils encouragent dans le sens ils n'encouragent pas dans le sens intellectuel. Les mères ont la responsabilité de parler à leur fille et ça n'excuse pas le père de le faire. Oui, tout à fait, c'est les deux. C'est les deux en même temps. Derrière, c'est les deux. أرڨاز أكو تمطوث. وندنا كان بلا ما تكشم trop dans les détails parce que on fait pas attention, on fait pas attention aux choses. اسمي زيك تقشيشين ونتفكع زيك ثمطوط décidé تروح لفرنسا شي قارن الغشي قارنس تروح وحدس ولا تفغي وبريد تفغي وبريد تروح لفرنسا واحد الساعة تروح تشري تروح تقمع تبغى mais يقعد يون الوقت انيتا ديال قزن شيعان دار دغرن. Ce qui veut dire il y a une évolution. زيكون فيه مالا نقار تقشيشين تروحونت باش يسقارنا الفرنسا فغنتي وبريد الساقين فهم بلي تيني حنا كنا لفرنسا باش تخدم وتربح وتعرف لي ماليس وتعرف لي مولانيس وتعرف الركازيس تجوج mais الساقيني. Donc لعبات يعني سيتسن l'Europe باش اظهرت تداونت الدبلوم تخدمت تزوجنت وذرفت مولان نسن. C'est ça. Et donc, là, on a évolué dans ce côté-là. Pourquoi pas, on ne va pas évoluer dans l'autre côté? Le côté, أنيذا نخدم des statistiques par rapport للعباد ديك تسمى دي ثمورث et par rapport التقشيشين يكتروحون دي ثمورثنا. تقشيشين يخدم كان les bars dans les années 80 75 80 تروح انت les bars نا. À votre avis, ذا شو؟ J'espère تفهمي دا تدو فانشتاقي. Donc في براني نروح نتدار غورنا إن كوني. Alors, tu as donné beaucoup à travers tes sujets. C'est un problème qui a pour origine beaucoup de facteurs, l'éducation sociétale, les réseaux sociaux, la situation du pays aussi. Et oui, c'est un impact, etc. بلي فهم يدين الحاجة نتصوار باد تقرغر بلي العباد مرة ربنا راه الدار ينسن ربان كل يوم ربا ذا مهيدني ربا ذا شو قبل نوغار سنيني بلي ذا الكولي جاتي ذا problème نا سنيني c'est la situation du pays نا quelque chose comme ça. اثن قرا l'européen لا قرا c'est un pays développé. الشغل تقشيشيك ديسبارينا رساكيني نتقشيشين ديسبارين تنسافنت تسمثنت soit violente مساكيت. Et donc c'est pas une question de société, c'est pas une question de pays, je veux dire. C'est une question de société, une question aussi d'éducation. نيا انت كلتا عندنا وقارنش موسى سونغاري موسى سونغاري اكن الخدمه كي سيدي بركان موسى سونغاري à chaque fois qu'il dit, tu sais, avec ma fille hier, on a été sur Internet, on a été sur YouTube, on a regardé certains trucs comme ça, on avait débattu, elle m'a parlé de certaines choses, je lui ai parlé de certaines choses. Franchement, j'ai beaucoup appris de ma fille. موسى سونغاري دابا كان نخدم الوحيد أنا ذا يقار نكذ يلي نتروحو tout le temps sur YouTube, sur Facebook, tout ça نطلع des sujets importants نتديباتي انيك des fois نكتساوي غاز des informations يلهان des fois نتساتي دي ساكن les informations. الساقي يليس اين تبغى تخدم ستيني بابا مثلا بابا ايش خدمة بابا ثاني التربية دوي هنا اخي تسكن la photo de profil يس دشارة دينيط. Et donc il y a une complicité. نكوني دي ثمورت صح تقشيش تستيني بابا ثاني وهني التربية شاد دينيط هي غات direct. Peut-être حيث لا une minorité 2% 3% يزمر سيني ويا يلي يا نهضر y a pas de problème او يتيد ذاكي روميان c'est comme ça يلي تروح تفغ ذا بعض ذا الشارع يخدم بس سيني او هي دايلي او هي دخل نهضر يدز اثيسين غيسين باش هادي يزر من هود بيت تفا est-ce que ما يلو problème كانت يعني وينا نكوني ذاكي كلشي تواخدم ستوفرا دي ثمورتنا كلشي تواخدم ستوفرا خاطر الساكينيا ودرنا يوث. Alors c'est au niveau des foyers et c'est pas l'État. En quelque sorte oui, parce que la première éducation des Maoulan, très bel échange. C'est rare chez nous, c'est dommage. Oui, malheureusement c'est très rare parce que le mot tabou, Lisa Spencer, c'est le mot tabou qui est un problème. Le mot tabou, خدمة des lives sur tout ce qui est tabou. أطاس العباد يتنعجن أطاس العباد يدي السخسارن mais أقرا نقول دار يوم الوقت ثاني ذا les lives ني لو كان تسوا بارطاجين مليح مليح الساقينيو تقشيش تروح هاك وخام يقي مولان إذا هدرن في الدريانسن إلا الساقينيو le moindre problème يقلان le moindre problème يقلان أني تقشيشني تحكي باباس باباس يحكو يليس تمطوط تحكو يليس يليس تحكو يماس تحكو ويتماس نكوني non نكوني زمرا ديني غادي نخدم نتخلص فهميد. Donc ça c'est un problème نسعى كو يسيتنا نسعى كو الرونا. Donc الساقيني s'il n'y a pas un échange الساقد نزهق قال لي سكوهين تروح اسكادي نزهق اللي تروح c'est comme ça malheureusement. Après تقارض لو كان كان إن يدم كي تروح هي كتحادر غير مانيو. Après من تا اش كادي يحكم كي تروح يليس شي سيوني يليس ويحكى parce que tout ce qui est tabou د العيب هذا هضر فلس مدن اثن وين يروح كان يليسه اثن وين تروح. Donc نتا غادي وتا شحال مسكين غادي يتقبل الرهضور ذفير وعرور jamais ديروح يون غارسا سينيا ها تفغي اللي كان هذا شي تخدم عليه او خاطر ما اعتذار سينيا انا غير لك تغارد السر ما تيهي غادي ربي سرحني ميدو غارا خما كيتو غادي يروح كان سينيا ها واش اللي شي تخدم ليليس تصفتر العصا باضي سيت لا ce qui veut dire يتشا تيغريت يليس تروح يرنا دي تشتي غريت اريضا deuxième fois parce que العباد تهضر دفير وعروريس c'est un problème. Donc السكي نتشقوث تهضر فلنا مدن sauf كذا شو نعلم راه بلي العباد هدرن فلنا malgré des fois نعلم des fois نعلم راه. Donc كاينين نوكا كنيا يضروا فهميت نوكا هدرن فلنا مدن mais malheureusement هدرن مدن فلنا. Et donc الساكينيا شو يوث نكوني دي ثمورت يوث le jugement نجوجي العباد نجوجي ذا خصا كان وين دا شو دير ساعة كان وين دا شو خدم كان وين دا شو ساعة كان ثوارا تنططي سي تخدم ثوارا ركازي سمكيك فاوري ثوارا يسيس ثوارا الرويس ينغير le jugement. À partir du moment اني ال jugement غادي نغمدن c'est le jugement دي نقن la société. لو كان الساقي دي ثمورت ولاش ال jugement الساقيني تروح يويليس غادي يروح تدر تسيني voilà اللي هذا نقدر هذا نقدر حاضر تيسيت ون تعدى في اللي غون يعفو ربي تعاون مية غير ميسنوفا الساقي يسيت ون وقال قرا عديت في ال même problème mais jamais تيري ثكيا ازي سكيكون مية سمث الزرا يتي. Donc هوريتهم بين ما قلت بغا la concurrence le jugement exact. Et oui دايما الدنيا دايما الدنيا راهو انت كنت عندنا في مولانيا justement يخدم لك l'apparition يوراوي سي قرف كي دي سوردين موزدي فكرة سي قرا تاني ماك قربت ما ثم كثوره واش واشات الصوانيه انت ركتب تورا نفرا ونسان يا شي سوردين شي سوردين شي سوردين شي سوردين السجيني. Dans certains foyers ça existe de la manipulation يمولان الدريانسن الدريان يمولان نسن عندها ثوا معنا نوض ثقول. ونتقرار كيني ونتقرار بلي ثيا نكيدر عليا je suis la même chose نكون فهمتي. نكيني je ne sais même pas الراوي ما تقيم نكو خامنا يتغيم انا وزرغار ما داك العيار ورنا غور قلنا يون ما يزرع هذا شو كان نكيني الخدمة le maximum يوريو اكون تروحون انا ce qui veut dire discuter يسن اثقيم يسن اظهر يسن حكو ثيد شكوني قرحن او نحكو على شوية قرحن دا نكينيا بلا ما نحكي غاسن les problèmes exacts mais تقشيشت surtout تقشيشت يا قيمة ولد اساتر toujours السجينيا ارجاز إلا نتبع l'exemple de موسى سونغاري اني ذا راه كيلي c'est mon ami نيك c'est pas ma fille نيك avant tout نيك bien sûr c'est ma fille نيك mais elle est plus mon amie, ma confidente que ma fille. تفهميت. Donc ويفان السجينيا ديال la société non c'est que نروح مرة ان درينا ce sont nos amis, ce sont nos confidents. اذا كنا راسني صحفظ دا شوي داين الهان داين نديري اسنيني نيكي personnellement et des fois سقرا يختارني يد لا ما زرع كيما الصح ماشي direct بكيتو après ça me fait plaisir كيا ما تروح نوريو ويتقارن متشكا هكا خير هكا خير عند زرع mais je leur fais partager l'expérience ينو و même temps دعني تكاسن la responsabilité. Donc la responsabilité, elle est très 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 importante. السجيني مثل كم la responsabilité الدريون ils vont se sentir responsables. Donc وقبل تخمن الحاجة اسميزن plusieurs fois وقبل هذا تخدمن. Donc كولادين فكت شي طوح l'importance الدريون فكت شي طوح l'importance اي مولا نون سي تهدرت الدريا نون سي تهدرت ذي مولا نون اما ذرش ودينا ولادي la société نا ودينا عندها تروح عندها تروح تقششت يكسعان شوية النيف جما استفك يوقشش اين يبغى تزرم dans quel sens يبغي غاديني مسترح قرين يبغى يخ ما كتيج شو parce que هذه روح ريوث النظام ازدف كاين يبغى. Donc ثينيك سعانا كني مسكينت النيف اكد روح حرمة ثيني الشامية اتسف toujours تشا تيغريت toujours تشا تيغريت ومن بعد تسطلي وهنا يجوج وهنا يسعى الدريا وهنا يخدم خام انت مازال يتعرضك وخام اسكواس عدا عامين عدن 3 سنين عدن. À votre avis, comment ça va se passer? دي حضر كان moment سيني je m'en fous ولا انت تروح هذه عيشة هذا هم كي تروح la société. Exactement, il ne faut pas reproduire pour nos enfants ce que nous avons subi. Tout à fait à dire, tout à fait dire à B. Et donc, vous avez raison, je fais la même chose avec mes enfants et الحمد لله, ça a bien marché entre nous. ثانميرت سيونا سو ماما ثانميرت نون قراون دولدي غادي نفك مي الدريان ونرا وندرن السجنيو je compatis, ça veut dire je suis ذوي ذاك يروح الدريان سن وكنت جيجي غير كينيا الله غالب تخدم اين يومي تزمرم الله غالب يقض الوقت ثاني ذا l'adolescence est la partie la plus difficile باش تجريض الدريات نون. Donc l'adolescence ني غادي يحذر يوني مانيس ما إلا يكرد ورقاس تمطوط سكان الدريان سن ام الدريان سن ام الحباب نسن ام les confidents نسن soyez sûr et certain بلي الدريان نون jamais تخمن الحاجة حاشا من نوند أبابا أيما est-ce que تخدم معايا كيني خاطر دا شو النظام ما خدم معاك كينيا. Alors, les kidnappeurs s'attaquent aux filles isolées et sans défense. Oui. أما خوار ذوك ميترو ناغ قبريد ور يستاكي راه عبد وكزمير راه ور يستاكي راه ور يتسكر راه par exemple أرجاز ناغ ثامطوث يقوارن يتخرضا هذه يروح toujours دي فا portable كي par exemple يتفين داك يشطح يزمر يدير ثياو تقريبا la facilité. Donc les kidnappeurs aussi, c'est la même chose. Donc أراو زمر أراو الحرام malgré c'est pas un terme que j'utilise mais دنيا راهو الحرام فاقنا كي ثيقيا الساقط تروح مرة dans les réseaux sociaux اتفهم bon تقول تهدر على فلاس تهدر على فلاس وليدي parce que وبغي غير كون غير غادي الشك وبغي غير كون غير غادي الشك الساقيني ارجاز ثمطوث خصن الحنانة. ني غاون تكلتا عندنا ركز تمطو ثدي ندخل كون خام يون supportable réseaux sociaux ديال فيسبوك وحس يون ذاكينا طفل supportable وحس مثلا الدريا غتصفض ركز supportable تمطو supportable الدريا supportable روح نكسي les réseaux sociaux. اسا قلت قمارة la famille ذا شو سيدي قمارة absolument rien. Donc اولادي الدريا مرقولنا تاوينت المدن avec facilité, c'est parce que تروح quelque part ماشي غير روحن, c'est l'information. الساكيني c'est vraiment, je trouve que c'est vraiment dommage, sans pour autant juger, sans pour autant juger. الساكي les lives يدي تساوين الفايدة وتوا بارطاجينا راه les lives soi-disant سكسوا كود المراقي تصور 150 mille vues. Donc امشي تبغام بلي الدريا ورقلنا لك خمنا alors que. Et donc, vaut mieux gagner la confiance et l'amour de sa fille avant que vienne un étranger la kidnapper. Eh ben, tout à fait à faire. Ça veut dire qu'il faut gagner la confiance derrière la confiance et مورسن أكني يبغى يرجع عبدي بغا ثنيوي الشامي أثنيوي. ثنو ديني ثاني مير ثنو ولدي j'aurais bien voulu لو كان يريد يون باش نقصر شوية. أو ندير أديرين كرا قوسان داني أدنا روبريني شوش شطو حتى زمرتنا ودنو غرار غروان ونخدمت دان des lives. Mais ثاقيني ولدين كانوا دينا غير حاجة ثاقيني ال kidnapping كيني تقشيشين راح تروحوا انتي tout ça, je vais pas lâcher l'affaire, je vais pas lâcher l'affaire. ادو غرا ودو غرا ودو غرا حاشا ماذا سمو راه اشغاشي بيس قارد كوماسينا هضرن وتحكون عاثا هيقلان يقلان وين بيت تروح يليس يزمر يدي كونتاكتي او message privé ايد يحكو تزرام les lives يخدم عنك jamais de la vie سدا دي اسم كيون jamais سدا la famille كيون jamais سدا تدارت كيون ما فكاون تدارت juste باش يكون وخرا باش تزار مارا بلي العابدنيا. Donc حكوتيد نكوني غنحكو. J'ai connu des filles qui a gâché leur vie à cause de la vengeance et la société ne pardonne pas. Exactement. Alors, سكسو المراقي كلهم. Tout à fait. Merci beaucoup pour votre travail. Avec un énorme plaisir. Il y a des filles qui passent des nuits et des nuits en dehors. Les parents ne cherchent pas à comprendre. Tout à fait, Asia. Très bonne initiative. Merci. Avec plaisir. Oui, Hal. Oui, Hal. Voilà, donc j'aimerais bien وليك بعنا des partages كي وتقرا d'habitude partager ثم ما partager ما partager مرا il n'y a aucun problème, juste en toute âme et conscience. Donc la prochaine fois السيارة de des témoignages وات السيارة pousser un petit peu plus loin الزرع ثقشيش انا شو غادي تروحون. Mais والله ولدي والله le moteur, l'essence طوموبيل باش تدو رقص l'essence الريش les jeunes تورا باش تسعني ال motivation باش تدون تلقى سن ثيريا خاطر حنا نوخا فينا راه تقريبا الحنانة غندا النظام اما راه يروح n'importe qui غاسني فيك الحنانة ديني تقريبا. Donc jamais ثني تقصد قال عاودني اما العالم ثم دير jamais ثني تقصد داخل او دينا ثاني ميرث نون تحلل في منون et à la prochaine. ابقى على خير.